قال: تغرب عن الأوطان في طلب العلا، وسافر ففي الأسفار 5 فوائد: تفرج هم، واكتساب معيشة، وعلم، وآداب، وصحبة ماجد. إذن في السفر فوائد، بل إنه مرة يعبر أيضا يقول: ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة فدع الأوطان واغتربي. هذا الإمام الشافعي يقول هذا: ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة. راحته في السفر، الانتقال، تغيير